لك هلا حبيبي ضرطه، والله مشتاقت لك ومشتاقه لصوتك. هلا حبيبتي، شلونك؟ شو اخبارك؟ عسى من سمع شافك، عسى من سمع صوتك. حبيبي صحيح احنا البارحة تعرفنا، بس احب اقول لك انا اختلف عن البنات. يعني بشنو تختلفين عن البنات مثلا؟ عندك اربع رجلين لو ثلاث عيون؟ شنو قصدك انت حمار؟ يلا لا تتجاوز. هي وانا كشاب اسمه ضرطه. يلا راح اتريق انا، bye. هاي امي صار لي ساعة ما مخلصة صلاة، صبيت لنا ريوق. بعدش ما متريقه؟ يا يما والله ام عليا وجابت لنا قيمة، بوياي تلحسين اصابعك وراها. قيمة؟ امر لله. هاي امي ترى ميته من الجوع، صبيت لنا غدا. يابا ام محمد جابت لنا قيمة، يا اخي مش قيمة، عالوچه عالوچه تقولي. هم قيمة؟ صدق تحكين انتي؟ امر لله. هاي امي شنو العشاء مالنا اليوم؟ اذا قلتي لي قيمة عاد اردك ربط. هاي امي سود علي، بعد لحد ما متعشي. ام بعميقه والله دازت لنا قيمة يا اخي تنحط بالقلب، روح حمية وكليها لا صرخت بالشاكوت. راح اشقق هدوم والله، اشقق هدوم خرب الحياة كذا. اخذ قلبي وبسوق الضيم قيمة ما ظلت ابد عندي بين الناس قيمة، وبشهر عاشور ناكل فقط قيمة. صرت مدفع يا يمه شلون بيه الى الشعر حفيظك. عيد على ابوك.